The two most important days in your life are the day you are born and the day you find out why. رحلة موروكو كلها كانت تحدي بتحدي. It's much harder than I expected. The breathing, the lack of oxygen, it's really painful. تعب كثير وكانت هلاك. غير التعب في الخوف. I actually couldn't move. الجبل هو المشكلة ممكن تواجهك في حياتك. كل واحد فينا عنده جبل. أنا هدول الشباب بدي أمررهم بهذه المرحلة فعلياً خلال 5-6 أيام يعيشوها. يعيشوا أنت على الجبل مش قادر تمشي، مش قادر تطلع. يعيشوا أنك أنت فقدت الأمل وترجع تنعش هذا الأمل. يعيشوا أنه في هدف، وصولك للقمة هو هدف بالآخر بدك تحققه. هذا الهدف معك 5 أيام تحققه، بدك تجهز له كما في الحياة. نحن طيارتنا قعدنا حوالي 12 ساعة 14 ساعة ووصلنا تعبانين ونمنا أول ليلة بالأوتيل. المغرب لها هيك صفة فيها كلتشر أميزن، الأكل رائع، الناس رائعين، الطبيعة خلابة، كل إشي فيهم ما شاء الله، المي بكل مكان. لما بتحكي أنت عن المغرب العربي يعني فعلا هي تمثل كل إشي بالمغرب العربي. جاهزين نطلع من هالاوتيل الحلو هذا وهلا على القرية اللي راح تكون بداية الرحلة لأول رحلة لسفن ماونتن عشان نتسلق أعلى قمة في الوطن العربي. يلا. مع أستاذ دوالي والشباب. يلا توكل على الله. ثاني يوم سحبنا حالنا وطلعنا على طبقال، نزلنا في القرية هناك. مليل هي منطقة أصلاً يعني المنطقة الأساسية اللي بيجوا عليها الناس عشان يتسلقوا جبل طبقال. It's very very old. صراحة فخم كيف إنه كثير متمسكين ب their culture، كيف how they used to live هيك it's the same. وين بيتنا كان كتير حلو، القرية والمناظر كانت كتير حلوة كمان. الطبيعة اللي فيها النيتشر unbelievable صراحة. what you see يعني كأنك شايفه بموفي أو بشيء تحس حالك بمكان ثاني. يعني احنا هلا على 1780 متر، يعني بدنا نطلع نوصل على 2300 متر. اوكي. عملنا أول هايك المساء، طلعنا وأخذنا هايك، شفنا كيف الأجواء. الشباب كانوا كتير ملتزمين. If you please not talk while you're walking, please. Nobody talk. Nobody. Just keep walking, please. Just enjoy. مبادرة الجبال السبعة هي مبادرة الفكرة منها إنه هذا الجيل نحن أصلاً رح نعتمد عليه مستقبلاً. فهذا الجيل بحاجة إلى إنه أنت فعلاً تعطيه هذه الفرصة إنه يبرز شو عنده. دائماً نحكي نحن بنآمن فيهم، طب خلينا نشوف إيش بيقدروا يسووا، بس بدك أنت تحطهم على الطريق الصحيح وشوف الإبداعات. Keep doing your breathing. الحلو هي مبادرة 7 جبال، الأعمار تبعتها من تقريبا 14 ل 17 سنة. نحن فتحنا باب الاشتراك لجميع الطلاب المدرسة من الصف العاشر للصف الثاني عشر. We're traveling to climb a mountain, we're helping cancer patients provide their treatment. I saw what a beautiful initiative it is. لما اجى الهايكينج مع A Good Cause اللي هو للكانسر، حبيت أكون طبعاً فيها عشان أحاول دائماً إني أعمل فرق بحياة حدا. احنا كان التارجت $100,000. كثير ناس انه لما بلشنا هذه مبادرة عم بيحكوا لي انه معقول اولاد يقدروا يلموا مبالغ كبيرة
ففي البداية كان في تخوف بس إيماني إنه دائما بدك تحفزهم عشان يطلعوا اللي بداخلهم. This just helps show them it's not only about the money, it's about we're with them through all of the way. Providing hope to people who are going through chemo is like one of the most essential things to have. So that became my motive even more to finish and complete this initiative the right way. Concentrate in the breathing, please. The people who talk all the time عم بيأخروا كل شيء. Yeah? If you want to talk, get off the line and go in the back and start talking, okay? Okay, let's go. انت لما بتاخذ ناس بالعمر هذا مش سهل، يعني رح تكون المسؤوليه والريسبونسبيلتي رح تكون عاليه جدا. جبل طبقال في بعض المناطق فوق ال 4000، يعني الصمت تبعه فوق ال 4100، فكان بده تدريب كثير. اللي شجعني اكثر قديش هم كانوا عم بتدربوا، كانوا يطلعوا كل اسبوع يعملوا هايكل، فشفت انه فعلا كانوا ماخذين الشغله اكثر من جد. Keep doing your breathing please. Very important. Keep going. لما يكون معك قائد الفريق متمرس زي مصطفى سلامة وعارف شو عم بيعمل ما بتخاف. اللي أنا بيعجبني في مصطفى المبدأ الرئيسي دائما بيحكي لي يا safety is number one. فأنا بدي حدا يكون مع طلابي مع أولادي بفكر هيك. Enjoy it. أنت مش رح تيجي كل يوم هون. أما يمكن ما ترجعش بحياتك كلها. Just enjoy the air, enjoy the breath. والله لما بنطلع فوق ال 4000 متر it's gonna be great لأنه أنت you filling your lungs with oxygen. إحنا على 1700 متر يعني we have 82% of oxygen. Could you concentrate in your breathing? Okay? خذ نفسك، تطلع وين إيدك إجرك بتروح. يعني مش إيش عم تحكوا أنا مش فاهم. Don't talk. اوكي اول مره باخذ العمر هذا على الجبال، السيطره على الفريق راح تكون اصعب، فاكثر كلمه انحكت على التريل يمكن 3 كلمات: move on, keep going وستوب توكن. اسكت، ما تتحكيش، ركز، اتامل بالطبيعه. listen 2 minutes please. احنا منا الاكسبيرينس انه يرجعوا يكون في ابريشيشن لكل إشي صغير بالحياة. ثاني شيء احنا اخذنا التليفونات منهم. ايش الاسم اللي معها تليفون؟ انا لمينا التلفونات، فيش تلفونات، خلص ما في تلفونات. هي سارة جنب نسلم من عين بس اوكي جايز، قبل ما تروحوا على غرفتكم يعني معاكم يعني نص ساعة. وين اللاين؟ شايف لاين. So they were gonna take our phones. قلنا طبعا فضلنا لا وليش بليز ما تاخذوا تليفوناتنا وشو بدكم تليفوناتنا، بس انه they took it. We disconnected، يعني قعدنا زي 4 أيام بدون تليفون بدون انترنت، ولا بنعرف إيش عن أهالينا ولا بنعرف إيش عن الدنيا. احنا we took it as عقوبة at the beginning. I think Mustafa's goal was to bring us closer. ففينا احنا اوكي تليفوناتنا مش معنا، what are we gonna do? Spend quality time together. لما بناخذ التكنولوجي هاي اللي كان هم انه عم بتطلع على الفيسبوك ولا بتطلع انستغرام ولا ماسك الواتساب، لما اخذنا منهم جردنا هذا الاشي، الكل عم بيحكي مع بعض، فيها القصص بتطلع، اللي بيضحك، صار في اتموسفير مختلف كليا. كثير كان حلو هيك 4 أيام ديسكونكت وهيك تتفرج على الطبيعة وعلى الناس وتتعرف على الناس حواليك. Comme si je n'existais pas, elle est passée à côté de moi. Aïcha, Aïcha, ton papa. حلوف. نروح من كل هيك نروح كلنا نقعد مع بعض، ناكل مع بعض، نلعب مع بعض، انه عن جد to know each other. هذا كثير ساعدنا على انه فعلا يكونوا هم مركزين باللي عم بيعملوه. اخترنا جبل طبقال يكون أول جبل لأنه هو أعلى جبل في الوطن العربي، فحبينا نبلش بإشي يكون زي آيكون
فكانت تحدي لهم انه انت طالع على اعلى جبل في الوطن العربي. اي جبل في العالم لما بتطلع فوق 3000 متر بنقص طبعا الاكسجين بالجو، فكل ما بتطلع رح يصير خطوره اكبر. احنا كنا على 4165. Okay, I have a bad news unfortunately. Miss Dana, because of the high altitude في الجبل صار عندها نقص في الأكسجين وأغمى عليها. اضطرينا نحملها وننزل فيها 500 متر لتحت بعدين ما صحيت. She's okay now. Everything's okay. So please make us support. Okay? Please eat good والتزموا في كل التعليمات عشان ما يصير معنا أي شيء. أهم شيء في التسلق هو الالتزام فيه، النوم، الأكل والمي. هدول الثلاث شغلات عشان تتسلق أكبر جبل لأصغر جبل، إذا ما التزمت فيهم ما راح تقدر تتسلق. بدنا نطلع للريفيوج. اوكي، الريفيوج 3500 متر which is a little bit high. It's a massive refuge. رح يكون بانكس بيت. يمكن يكون في ناس ثانيه موجوده ما بنعرف. اخترنا يكون السبورت 70% منه يروح لمركز الحسين للسرطان، لإيماننا المرض هذا بحاجة دائما لدعم. تكاليف علاجه غالية، ونحن الفئة اللي ندعمها هي الفئة اللي مش قادرة تأمن تكاليف العلاج. بالمقابل نحن في 30% بنختار جمعيات أخرى نتعاون معها في دعمها، لأنه نحن بنآمن في كل القضايا. هدول من 14 17 سنة احنا كنا عاطينهم 100,000 وجابوا 100 150 وبعدين 200 وهلا صار أكثر من 200,000 دولار. With the funds we raised, we are going to provide treatment for cancer patients. The fact that we helped 4 children is like really good because a lot of people suffer from cancer and they don't have money. So we use that as the motive. دائما بدك تلاقي في حافز، فما في حافز أكثر من مساعدة الناس، ما في حافز أكثر من أنك تشوف مريض طفل بحاجة لعلاج ومش قادر يجيب المصاريف العلاج. هذا أكبر حافز. Well done guys, nothing left. We're nearly there. Could have a nice break. أهم شيء إنه we're giving them more than the treatment, more than anything. It's the hope they have, hope for them, hope for their family, because صراحة that's the only thing it keeps them together. Very proud of you guys. Well done. You did a great job. Great job. طيب شباب يعطيكم العافية. نحن هلا على 3200 متر الحمد لله كل كويس. بدنا هلا نرتاح شوي، تعبانين اكيد الكل تعبان، ولكن تتذكروا انتوا ليش جايين هون، تعرفوا شو قيمة الاشي اللي عم تعملوه. يعطيكم العافية. نحن فعلا هون لما نحكي جايين ندعم مرضى مركز الحسين للسرطان وبدنا نتعب معهم، هذا اللي عم نسويه. ما بصير نستسلم ونتعب، بدنا نضلنا مثابرين. رح نرتاح منيح عشان بكره باذن الله الساعة 4 الصبح نطلع على الصمت ونرفع راسنا فيكم. تمام؟ نحن هنا بالريفيوج كامب آخر ليلة. وصلنا الرفيج بعد a very long hike، يعني مش بس تعبانين، إذا وقت النوم we're gonna have to sleep like 26 people in one room. Can you understand that? كانت اكسبيرينس جديدة إني أقعد برفيوج كل الناس في غرفة واحدة، أكل جديد، مكان جديد، ارتفاع كتير عالي 3200 متر تقريبا، وكنا قاعدين بمحل كتير صغير الغرفة وأنا مش واسع أصلا بالتخت. متعودين كل واحد له غرفته في بيته، ف25 واحد بتنفسوا بنفس الغرفة، هذا إشي جديد عليهم. Sleeping in a refuge camp, no phones, no nothing, just us and the mountain. Going through هذا الإشي مع بعض I think it brought us كتير closer together، يعني صرنا جد زي a family.
احنا السمت نايت فقنا على 3:30. طبعا ليل الدنيا والفريق كله فاق وجهز حاله لبس، حطينا الهيد لامبس. كنت شايف الخوف على وجوه الشباب والصبايا. Okay guys, could you please listen up? Okay, please listen up and not say a single word for the next 2 minutes. كل الشغل تبع السنة اللي اشتغلتوه بهال5 ساعات اللي جايات. Okay, exactly 5 hours. So, as I said, 2 things is the most important things, is not to say a word while we're going out. خلص ركز completely، شوف وين هجرك رايحة. And then let's do it nice and easy. We'll be there in 5 hours. The second things is when we stop, when I say let's stop and have some, يعني stop, stand up, take the water, drink, don't sit down. Every time you sit down you're gonna feel tired. آخر يوم ما كان في أي ضوء، كان كتير برد وكتير من الناس كانوا خايفين ومش عارفين ايش رح يصير او امتى رح نوصل او قد ايه بدنا وقت. طلعنا الصبح بكير وكان كثير غير كثير مختلف، وهيك كلنا حاطين الهيد لامبس وحاطين الجير يعني هي اولها كان كله اكليماتايزنج، ما كان كثير بروجرس انه نوصل للسمت، بس السمت دي هيك خلص انه هنا صارت جد. هو الرهبة، هو مش خوف، يعني هو رهبة انك انت طالع على كلمة سمت، هاي رهبتها. انت فايق وضواء وفشي ولا اشي ونجوم بس مبينة فهاي الرهبة كانت موجودة عندهم. حطينا أبطأ واحد قدام والكل كان patient والكل كان بدعم الثاني، الفريق كله كان مع بعض عم بيطلع كفريق واحد. The fact that we thought it was going to be easy, we didn't think it was going to be hard, and it turned out to be pretty hard. كانوا دائما يحكوا لنا قبل ما نطلع إنه when you're going to go up رح يخف نفسكم وما تقدروا تتنفسوا. So focus on your breathing. I didn't actually understand the meaning of that لا summit day. You actually feel it whenever you're going higher. تصير نفسك ضيق، تصير ثقيل، كثير نفسك ثقيل، بتحس حالك هيك مضغوط. كل ما كنت بطلع كل ما كان تعب أكثر. ما في شمس، ما في انرجي، جوعانين كثير، عطشانين كثير، في تعب كثير لأنه صرنا كثير عم نمشي. At one point كثير بلش يقل البريشر، هيك بلش كثير انضغط وادوخ وانه بس بدي اقعد بس بدي بريك. من خلال معايشتي معهم حسيت في كل مرحله من المراحل، اللي فعلا قال لي انا لازم انزل مش قادر اكمل، اللي اجى بقول لي انا دايخ، اللي بقول لي انا تعبت. يعني امراض فعلا اكون تعبان، يعني انت عم تمشي 10 ساعات و12 ساعه وانك تضلك انت بوزيتيف وتزرع الامل في غيرك مع انه انت تعبان، هاي كانت اكبر تحدي. كل ما بكون واحد منهم يتعب وكذا بس بيتذكروا بهاي الشغله انه كل التعب هذا والمشي اللي مشيوه ما بيساوي يوم اللي بيمر فيه الاطفال بمركز حسين للسرطان. قديش بيعانوا لما احنا رحنا تسلقنا على قمه في الوطن العربي، هم بيتسلقوها كل يوم، شيء طبيعي هذا إلهم. So focus on your breathing. بس هاي الكلمة الوحيدة بتذكرها من مصطفى سلامة. Focus on your breathing. Focus on your breathing. Don't talk. قد ما بتحكي انك ممكن تحس ايش هم بحسوا، مستحيل لعبين انه انت تكون at a very very weak point with your own self. Then you go through a glimpse of what they go through. ولو نقطة هيك صغيرة. كل ما اطلع كل ما اتعب I wanted to push myself لسه further انه لا بدي اطلع. I came here for a reason and I will accomplish that. I will summit تبقال. There was a few moments at the beginning where we all wanted to quit when we felt how tiring it was, but we're like, we'll all push through. It's worth it. We're here. We should do it. Not waste all the hard work we put into it. برد وتعب، بس بضل في إشي جوانا إنه لا إحنا بدنا نعمله وبدنا نوصل. هذا اللي كان الموتيف تبعنا، إنه إحنا رح نعملها ورح نوصل. أهم إشي السبيريت، وأنت طالع خلي دائما عندك الروح عالية، هذا بيساعدك تطلع الجبل كثير. يعني يمكن الروح العالية والإيجابية هي أحد الأسباب الرئيسية اللي بتوصل. في بعض الأشخاص اضطروا يبذلوا 300% من جهدهم عشان يوصلوا. دائما كان هدفي إنه الكل يوصل قدام. نجاحنا إنه نوصل كلنا مع بعض. كثير we had to push our bodies to the maximum to summit تبقال. كان في شوية تعب، بس بالآخر بس توصل على السمت بتحس إنه كل التعب راح لأنك عملت إنجاز كثير مهم. أولها أنا ما كنت مستوعب، بس هيك رحت قعدت من التعب. بعدين لما شفنا الفيو شفنا إنه عملناها. وصلنا وما عم نعملها عشان حالنا،
بس نتسلق جبل عم نتسلق لمرضى السرطان. كان كثير حلو وحتى منظر السمت هيك واحنا طالعين بنخلص هينا وصلنا. هلا هو فعليا لو تفكر فيها انت عم تطلع مسافه كيلو بالسماء vertical distance، فوصولنا للسمت كان جد انجاز. لما احنا نكون واقفين على قمة الجبل ونكون خلصنا كلنا كفريق مع بعض، بكل خطوة بناخدها من أولها لآخرها بيكون كل ذكرياتنا بمريض السرطان، ونكون احنا ماشيين معاه كل الطريق ونفرجيه قديش احنا بنحب نساعده ونحب ندعمه. لما شفت الفرحة بوجوههم كلياتهم، قديش كانوا مبسوطين، قديش كانوا يصوروا مع بعض، هذا بالنسبة لي كان إيفرست بالنسبة لي. We did it. نحن اضطرينا نقسم الفرق إلى 3 مجموعات. المجموعة الأولى هي الشباب اللي هم السريعين في عملية النزول، فنزل معهم كوتش صليبة. والمجموعة الثانية أخذتهم أنا، والمجموعة اللي بحاجة إلى انتباه كثير وهدوء في عملية النزول كانوا مع مصطفى والدكتورة مريم. فهلا التيمين الأوليان وصلوا، وهلا زي ما أنت شايف التيم الثالث اللي مع مصطفى وصل، والحمد لله كلهم بسلام الحمد لله. النتائج كانت مذهلة فعلا، عملوا لنا إياه الأولاد والبنات شيء رائع جدا. أخذوا التحدي وفعلا أثبتوا منهم مش بس بيقدروا أحسن منا نحن كمان. ما في شيء مستحيل، أنت بتقدر to achieve absolutely any goal you want as long as you believe in it 100% in your heart. وكمان شغلة كتير ضرورية إنه الواحد ما يفكر حاله بده to conquer the mountain، لأنك أنت هناك رايح to conquer yourself. أنا متأكد إنه طلعوا أشخاص ونزلوا أشخاص مختلفين، نظرتهم للحياة أكيد بعد اللي مروا فيه راح تختلف. أهم إشي فعلا الاستمرارية، وفعلا إنه الجيل الناشئ اللي بدنا نحكي عنه قادة المستقبل لازم يكون في عنده روح المساعدة، إنه عارف شو معنى مساعدة الآخرين، عارف يفكر في قلبه. هذه رسالة أنا كتير بآمن فيها. This was so far the best experience of my life. من friendship للهايكينج للبيت اللي كنا فيه كلنا مع بعض، كل every single thing أنا بعتبرها a loss not to experience what we have experienced in this trip. ايدي بايدك ربي يشفي مريضك، خلي البسمة والامل بعينيك. انت بطلنا جبلك شيلو، نحنا وراك همك منشيلو.